مرحبا guys and welcome back to my YouTube channel. اليوم عملت لكم هيدا الميك اب لوك يلي هو فالنتاين ميك اب لوك. سألتكم على انستغرام إذا حابة أعمل a glam look ولا a soft and 60% طلبوا a glam look. This is it. I think إنه هيدا the perfect ميك اب فالنتاين لوك لتظهروا فيه مع شريككم أو حتى with your best friends يلي هن girls. احضروا الفيديو وخبروني إذا حبيتوه ولا لا. قبل ما تنسوا تعملوا سبسكرايب إذا بعد ما عملتوه and don't forget to like the video. And that's it. Happy Valentine's. سوري إذا عم تسمع أصوات ودربكة وهيك، بس لأنه حدنا وتحتي actually عم بزبطوا وعم بعمروا. قد ما فيني رح جرب ننظف الصوت، بس إذا ما نظف I'm really sorry. أول شي رح بلش فيه اللي هو مويسترايزر من سيتافيل. بحط أنجأ نقطة وبمد وين ما كان. رح أرجع أحط آي كريم من لوكسيتان. وآخر شي بحط روز ووتر على كل وجهي. كتير بحب هيدا البرايمر لأنه بيعطيني سيليكون فينيش وبخلي بشرتي تكون كتير سموث. رح بلش بهدى بيوتي. رح عوز ساندل وود، رح حطه all over the lid. رح ارجع اخد من Urban Decay ريف مع برش مورفي M575. رح حطها على زاوية العين. رح ارجع اخد مورفي M433 كرمال اعمل بلندينج اللي حطيته بالاخر all over the crease، يعني تعجة العين. والسبب يلي بلشت بألوان ترابية لأنه ألوان الترابية بتتحول شوي لتصير بينك. هيدا الشي رح يساعدنا لنوصل للون اللي نحن بدنا اياه. برجع بالام 575 بياخد شوي من مات I'm into it، طبطب بالآخر وبطلعها على كسرة العين و I'm gonna blend كل شي سوا. رح ارجع اخد من هدى بيوتي لون فلامينغو. رح احطها تقريبا هون، غطي شوي من الجفن المتحرك وارجع طلعها على كسرة العين تقريبا على 3/4 من الجفن المتحرك. رح اخد غير بروش هيك لكون شوي بريسايس اكتر. رح ارجع على M433 دايما بطبطب الكولر، بعمله شوي ميكسينج مع اللون اللي حطيته بالاخر، برجع بطلع على كسرة العين. رح نضيف هون شوي لانه خلص لحديت هلا العيون تقريبا بلشوا يخلصوا، بس رح ارجع اجيب بلندينج بروش مثل هيدا كرمال ادمج كل شي سوا. هلا بدي اياكم تركزوا كتير منيح. رح اخد بروش هيك بتجي لقد صغيرة ومحدد كتير لانه بدي اقص الجفن المتحرك تقريبا اوله. رح اخد من الكونسيلر، رح بلش قص تقريبا اول نص من العين. برجع بحب اقطع شوي باصبعي. رح ارجع اخد ستيل شوت من Urban Decay وحطه على اول جفن المتحرك. عم عوز برش من ماك 195. من بعد ما حطيت ستيل شوت رح ارجع اخد بلندينج برش ورح اعمل بلندينج للكولر يلي زدته جديد. رح ارجع اخد من ماك B48 رح احطه على دمعة العين
وعم بعوز براش M321 من مورفي. رح اخد من بروفوك رقم 86 Desire، رح احط بقلب العين من جوا البراون. كل شي تقريبا حطيته على العين من فوق، رح جرب حطه من تحت. يعني رح اخد ساندلوود من هدى بيوتي، بجيب من ماك I'm into it، بحط كمان شوي ما كتير بكتر، بحطها على اخر العين. رح ارجع اخد ستيل شوت من Urban Decay، بحطها على اول العين. رح بلش بالكونتورينج وبعوز برو كونسيل من LA Girl. رح نرجع نعمل كونتورينج ببنفيت هولا. another secret بالميك اب انه مش ضروري دغري تاخدوا برودكت ويكون كتير موجود على البرش تبعكم، بالعكس خدوا شوي وشوي شوي you start to build up your makeup. بهيدا الوقت برجع باخد loose powder كرمال اعمل بيكينج. رح علم my beauty mark، رح عوز من بنفيت يعني هي هولا لايت كرمال اعمل كونتورينج لمنخاري. عم بعوز من مورفي M330. back to the baking، بعمل baking من عن جنب كرمال منخاري يطلع هيك سناتشت اكتر. رح مشط حواجبي، من بعد ما مشطهم برجع بعوز بنفيت 3D brow tones. للبلوش رح ارجع اخد باليت تبع بنفيت، رح عوز داندلاين وشوي من جولد رش. هلا طلعت لي فكرة، ليه ما بزيد شوية freckles. I'm gonna try it. I hope it looks good. Should I be scared? لصراحة رح شوف الفلتر تبع الفريكلز. Okay. Okay girl. Okay. Like you guys can add freckles. You guys فيكم ما تحطوا freckles so كيف ما بدكم. هلا رح اخد جولد رش فوق الفريكلز يلي عملتهم which are the cutest freckles. شوي خبروني اذا you guys do like the freckles or not. رح اخد من هدى بيوتي هيدا من احسن الدراج ستور ماسكيرز جربتهم. فيكن تزيدوا فيك لاشز على هيدا اللوك، بس الصراحة أنا ما كتير بحب حط لاشز. آخر ستيب يلي هو الليبستيك، رح حط من لوريال اللي هو رقمه 640. رح اخد من بروفوك رقم 22. بالتعليقات تحت كمان خبروني اذا حبيتوا اللوك اكتر مع النود ليبستيك او مع الريد ليبستيك.